يعني دين ربي سبحانه فصل، قال عطاه كلمة الحق، قال لك راهو اللي بلاش صداق معناه يعتبر زنا. فما اكثر من هكا؟ اسمع لي. انت ماك تقرا القران سيادتك؟ الحمد لله. تقرا القران؟ لا، خلي ما تعرفش اللي دين ربي والقران يتعارض مع الشيء اللي تقول فيه واللي يقول فيه يا يوسف ولدي الصديق. اسمع، في الشيعة يحللون ما انا خويا ماني شيعي، انا مسلم خويا، واحد مسلمين. بجاه ربي يرحم والديك ما تغردش خارج السرب، يرحم والديك. لحظة يا قدوس. انا نقول له راهو ربي قال ويقول لي شيعي. قعدها والله. كمل حديثك، كمل حديثك عم حسن للاخر، ما عادش تتكلم جنب. كمل حديثك عم حسن. يا حطيتك على قريشمي وعبد. كمل حديثك عم حسن. اذا في هدوء. نقفز من موضوع الى موضوع، وحين نطرح موضوع الدين في هذه المواضيع راهو الدين ماهوش متفق حول، يعني فقهاء الدين بما ذهبهم في السنة وما ذهبهم في الشيعة مش متفقين على مواضيع هذه، المواضيع هذه معناها نتاع العلاقات الزوجية وعلاقات.